ما عندكش الحق الدور في هاد الساعة، ما عندكش الحق. حنايا القانون واش دير هنا؟ هما الدراري دخلتي لهم ديورهم. اش وقع؟ اش وقع؟ شهادة اشنو وقع؟ اشنو قال لكم؟ اش قال لكم؟ كيثبتوا لي الفلوس، كيثبت الفلوس، كيثبت الفلوس. هو والجيش ديالو ما كنصلحوا دوارنا بلا فلوس. لا ما عندكش اسيدي الحق. انا جالسة في الدار، انت ما يمكنش لك تدوزر هنا. سمعتي؟ هذه شهادة. انا السيدة ملكه هاشمي، عضوة في المركز المغربي لحقوق الانسان ومرشحه هنايا. انا جالسة في دارنا. هذا السيد يعني القانون تيقول والدستور باش حنايا ما ندوروش من 12 الليل، ما نديروش حمله. ودابا هاد الشباب عيطوا عليا، وهاد السيد هو في هاد اللحظة الدقيقة راه حنا عيطنا la voiture ديالو، les gendarmes حنا اتصلنا بهم، العمالة صيفطنا ليهم. يعني حنا غنديروا طعن في هاد الدائرة 5 لان فيها جميع يعني الوساخه ديال الانتخابات والمنافسه الشريفة. فلهذا حنا كمواطنين وكمجتمع مدني بغينا نقضوا البلاد والولاد من هاد الفساد. السيد ها هو في النهار اللي المفروض يكون في دارو، ها هو جاي هنا داير الحملة. انا ما تيهم.